السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة فاتحة. كنتمنى تكونوا ان شاء الله كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نصوبوا مع بعضياتنا هذا الكيك اللي كنصوبوه تيجي زوين بزاف. هكا كنسقيوه بهذا السيرو اللي مصوب بالحامض. نتمنى يعني الفيديو يعجبكم، شكرا لكم بزاف على المتابعه ديالكم. ندوزو ان شاء الله نشوفوا المقادير والطريقه التحضير ديال هذا الكيك اللي هو عادي وفي نفس الوقت تيجي زوين بزاف، خصوصا اللي تيعجبوا المذاق الحامض. هذا الكيك راه غادي يعجبو ان شاء الله. مرحبا بكم. بسم الله. عندي هنا 2 خمارات، عندي فانيلا وحده، عندي هذا قشور الحامضه وحده يعني حكيتو، هذا كاس ديال الزيت وكاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الياغورت ديال الفاني، وجوج 3 الكيسان ديال طحين الفورص، و4 البيضات. غادي ندير البيض ديال البيض بوحدو باش نطلعو، والصفر بوحدو. غادي ندير نص ديال الكاس ديال السكر في هذا البيض ديال البيض، وغادي نطلعو مزيان. هكا باش كنطلع هذا البيض ما باش كنضمن ان الكيكه ديالي غادي تجيني زوينه. ولا ما بغيتش نطلع هذا البيض بحال هكا نديرهم غير على الاقل في الخلاط باش كندير العصير ونخلط كلشي مزيان. صافي من بعد ما طلع لي هذا البيض غادي نحطو في الجنب، وغادي نجيب صفرت البيض، غادي ندير عليه هذيك قشوره الحامضه اللي حكيت، غادي ندير عليه شويه ديال السكر اللي بقى ليا وهذيك الفانيلا، وغادي نطربهم مزيان. غادي نزيد ديك الكميه ديال السكر اللي بقات ليا بشويه وانا كنطرب. غادي نزيد الزيت بشويه. غادي نبقى كنزيد الزيت تنكمل كلشي ديك الكميه اللي عندي ديال الزيت والسكر وانا كنطرب. غادي نزيد هذاك الياغورت اللي قلنا
درت لي ياغورت غادي نضرب مزيان. غادي ندير هادوك الكيس 3 الكيسان ديال الطحين الفورس اللي قلت. غادي نغربلهم. غادي نبقى نزيد الطحين غير بشويه بشويه. غادي ندير عليه هادوك 2 خمارات. صافي وغادي ندير غير هكا غير الفوي وغادي نبدا نخلط باش نخلط هذاك الطحين مع داك الشيء اللي درت في الاول. غادي نخلط. غادي تجيني عجينه هنا مجموعه لان ما نساوش باقي عندي بيض البيض. يعني غادي ندير داك الطحين اللي عندي كامل وغادي نخلطو مزيان. صافي غادي نجيب داك بيض البيض اللي درت غادي نزيدو على هذا الخليط. صافي وغادي نحاول نخلط غير بشويه بشويه. كنبقى نهز من الجناب تنرد الوسط باش يولي عندي خليط واحد وبشويه بشويه باش هاد البيض ما يعاودش يهبط معنا يبقى من الفوق باش يعطينا كيكه زوينه. غير بشويه بشويه حتى كيتخلطوا. كتولي عندي واحد العجينه زوينه.
صافي غادي نجيب المول اللي دهنته من قبل بالزبده ورشيته بالدقيق، غادي نحط في هذا الخليط، نحاول دائما نطلع الفوق، عاد نفرغ الخليط باش يدخل لي داك الهواء في الكيك باش يجيني من الفوق. صافي غادي نغطي هذا الكيك، غادي نخليه واحد 15 دقيقه غادي يرتاح، وعاد غادي ندخلو الفران. انا دائما الكيك ديالي كنخليه 15 دقيقه يرتاح، عاد كنديرو الفران، ما كنديروش في الفران ديريكت. صافي من بعد ما داز ديك 15 دقيقه، هنا كان الفران ديالي شاعل، شعلته من التحت باش يسخن ليا. صافي مني غادي نحط فيه الكيك، غادي نقص عليه وغنخلي الكيك ديالي يطلع بشويه عليه. صافي كما كتبان العافيه ناقصه، وغنخليه حتى واحد 40 دقيقه تقريبا كيطيب لي. من بعد ما خليت الكيك ديالي كيطيب، جيت هنا غادي نصوب واحد السيرو، لان ما كنكثرش فيه السكر، لان كيعجبني يجيني داك المذاق ديال الحامض باين. غادي ندير غير 2 معالق ديال السكر سنيده، وغادي ندير معاهم كاس ديال الماء، وغادي ندير معاهم هذيك الحامضه اللي حكيتها، غادي نعصر ناخذ الماء ديالها وغادي نديرو مع هذا السكر، وغادي نزيد معاه كاس ديال الماء وغنخليهم يغلاو حتى يوليو واحد السيرو. كنقص عليهم كنخليهم يغلاو حتى كيوليو فحال السيرو. صافي كنطفي عليهم. صافي الكيك ديالي راه طاب تقريبا، خدا لي واحد 40 دقيقه في الفران، طاب مزيان. صافي هنا غادي نجيب هذاك السيرو اللي طيبنا، راه كيجي ثقيل بزاف، يجي بحال هكا. صافي كنديرو على الوجه ديال هذا الكيك كامل وهو باقي سخون. يلا كنخرجو من الفران، كنحط عليه هذا السيرو باش يشربو. كنحاول ندير كنتك الكيك ديالي مزيان، خصوصا من الجناب باش يشرب ليا هذاك السيرو، تك من الوسط ومن الجناب مزيان، ونخليه حتى يبرد عاد نحيدو من المول. صافي من بعد ما برد ليا الكيك غادي نحيدو من المول، غادي نقلبو. خليته يشرب هذاك السيرو، داك السيرو الحامض اللي قلنا، صراحه كيجي فيه واحد المذاق زوين بزاف. صافي حيدته من المول وغادي ندهنو بشويه من هذاك، خليت شويه ديال السيرو من داك الزيت اللي صوبنا باش دهنا. غادي ندهن الكيك ديالي، ندهنو الوجه ديالو صافي، وغادي نزين بشويه ديال الكوك. يمكن نخليوه غير هكا، راه ما نقول لكمش الصراحه تيجي خفيف وزوين. هذا هو الكيك ديالنا من الداخل،
راه ما نقول لكم الصراحه تيجي خفيف بزاف. شكرا لكم بزاف على المتابعه ديالكم. كنشكر كل من كتب لينا تعليق زوين، كل من تابعنا وعاون القناه ديالنا. الله يجازيكم بالخير والله يوفق الجميع يا ربي، والله يرفع علينا هذا الوباء. ما تنساوش الى عجبتكم القناه ديالنا تشجعوها وتعاونوها، والله المعين. شكرا لكم بزاف، بسلام عليكم. خليت لكم الراحه، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. بسلامه.